تصدق ان اينشتاين كان المدرسين بتوعه بيقولوا عليه ان هو كان مختل عقليا؟ معقول؟ مش بس كده، ده كمان اتطرد من المدرسه وهو عنده 16 سنه بسبب سلوكه السيء. طب ما كلها طلعت شقيه اهي. عايز اقول لك بقى، بمناسبه شقيه دي، اينشتاين هرب على سويسرا علشان ما يدخلش الجيش. ايه ده؟ حتى اينشتاين؟ الغريب بقى في اينشتاين هو ما كانش بيحب يلبس شرابات. ايه ده؟ مش معنى يعني؟ عشان هو وصغير اكتشف ان صباعه الكبير كان بيقطع الشراب. ايه ده؟ امال كان بيلبس الجزمه ازاي؟ اوعى إيه طول إيه؟ الله يكون في عون الناس اللي كانت قاعده جنبه. انت عارف ان اينشتاين اخذ جائزه نوبل؟ اه طبعا، عشان كان شاطر في الفيزياء. طب انت عارف عمل ايه بيها؟ الله يسهله. طبعا تلاقيه جاب حته فيلا ورشه بتوع الكهرباء عشان ما يقطعوش النور عليه. هو فعلا رشه، بس مش بتوع الكهرباء. الله، امال رشه مين؟ رشه مراته علشان توافق ان ينفصل عنها. ايه ده؟ اشمعنى يعني؟ لا بقى، انا احكي لك كل حاجه، وروح اتفرج على بقى الحلقه وانت تعرف.